السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم لاباس؟ كلشي في امان الله. مرحبا بكم في قناه الاخوات للوصفات. لاول مره كيشوف القناه ديالي ما ينساش يتابونا عندي ويخلي لايك باش دائما يبقى يوصلوا الجديد. القناه ديالنا متنوعه، فيها طبخ، فيها ماسكات، فيها حلويات، فيها روتينات، فيها تغيير شكل البيت، تغيير شكل المطبخ، كل ما يتعلق بالدار. كل ما يتعلق بالدار احنا معاكم فيه. اليوم بغيت نشارك معاكم واحد التغيير درته في لاكور ديالي من بعد ما كان لاكور غير خاوي وما كنستعمل فيه حتى حاجه، غير اللي شاطت عليا كنلوحها فيه، اللي تقلات عليا كنحطها فيه. قلت علاش لا كبير، علاش ما نستغلوش ونستافد منه. خليكم معايا، انا غنوريكم التغييرات اللي درت فيه. ها هو البنات، هذا هو لاكور ديالي، ها هو المساحه ديالو بحال هكا بحال هكا، كان خاوي ما كان فيه حتى حاجه. قلت شنو غندير باش نستغلو. درت فيه هاد الباش. ها هو البنات، هاد الباش صراحه طلع عليا رخيص، كنت ناويه اني غندير ليه تسقيفه، ولكن من بعد ما سولت وداكشي لقيت القضيه غادي تكون عندي غاليه. قلت علاش لا، فكرت مشيت سولت على هاد الباش لقيته بثمن مناسب. قلت علاش لا ما نديروش، وطلع لي صراحه رخيص ومزيان. يعني ما واخا تكون الشتا عفوا، واخا تكون الشتا ما كتدخلش ليا الشتا، كانت كتدخل ليا شويه من الجناب، ولكن من بعد صلحتها ما بقاتش كتدخل نهائيا. انتم البنات شوفوا كيفاش درت ليه، طلع ليا رخيص وبثمن مناسب وزعما مزيان. واستغليت هاد لاكور بلا ما يبقى خاوي، واي حاجه حطيتها فيه كيبقى يهز ليا الباكاج، يبقى يهز ليا هذا. قلت علاش لا ما نستغلوش. درت فيه صراحه هاد الكليسه هذه، ها هي كنكونوا جالسين هنايا والشتيوه كتصب، ودرت هاد الحيط هذا، هاد الصغيور هذا فرقت بيه وبقى لهيها بحال شكل سطح صغيور تما فين كنصبان، فين كنشور كنسيق. كاين داك الروبيني تما، ها هو كاين داك الروبيني كنسيق هنا، ولا بغيت مثلا نغسل شي زربيه كنغسلها تما. وهاد البلاصه كتبقى نقيه ومفرشه. راه كنت دايره واحد الستار بحال خاميه، يعني شاده من تما لهنايا، اي حيدتها دابا مصبناها ملي نركبها غنوريها لكم. وكتبقى هاد البلاصه كلها مدرقه. كنكونوا حنا جالسين هنا في الصباح كنشربوا قهيوه هنا ونفطروا هنايا، ولا وفي الصيف يا ريت في الصيف كتكون جلسه هنا في غزاله ومع دوك المحيبقات ديالي ها همايا ديرهم هنا. وخرجت هاد الفيترينه هنا ديال الماعن، كانت مضيقه عليا في المرح، خرجتها هنا حتى هي حيدتها، يعني استفدت منه مزيان صراحه. يعني اللي عندها شي لاكور تاخذ بحال هكا هي فكره كفكره. كي داك التلفازه الصغيره، صراحه التلفازه هي اللي يعطي واحد المنظر زوين. هاد التلفازه صغيره ما نظنش شي وحده باقا عندها بحال هادي، ما نظنش، واخا ما تقولوا لي. ودايره هنا هاد الشبيكه ديالي ديال الخضره. وخرجت الكوزينيير ديالي هنايا، نقصتها من الكوزينه باش خلات لي شويه اتساع في الكوزينه ديالي. ودرت لا ماشينه لافي هنا، يعني هادشي كامل ما كتوصلوا لا الشتا لا والو، مدرقها. نتوما البنات شوفوا، ها نتوما شتي هادشي كله مدرقها للبلاصه. وطلع لي رخيص غير ب 16000 ريال باش صوبته، ثمن مناسب. ها نتوما شوفوا، انا غنوريه لكم من الجهه الاخرى باش يبان لكم مزيان. عرفتي ها هو كيفاش سقفته، شتو البنات. وحتى الناس اللي فوق مني يعني لا طلوا ما كيشوفوا حتى حاجه، مدرق عليهم كلشي. ها هي البليصه اللي درت هنايا بحال الكليسه هنا، شتو البنات. عرفتي زوينه وعجيبه بزاف. وفي الصيف هنا راه اللي دخل عندي كيجي يجلس هنايا، اللي دخل يبغي يجي يجلس هنايا. كان عندي صالون في الدخله ديال الباب كيتعجبهم هاد الكليسه هنايا. صافي كندير من بعد مخيدات هنايا وكنفرش هذوك واحد الحصيره هنايا، صافي ولي جا كيجلس. دابا كنجلسوا واخا الشتا البارح كانت الشتا كتصب ليا وحنا جالسين هنا ما كتوصلنا حتى شي حاجه. ها نتوما البنات، تما كندير داك النشار كنشر فيه الحوايج. هذيك البلاصه كتبقى للسياق، بغيت نغسل طابيات، بغيت نغسل شي حاجه ما وهو فرقت بهاك الحوايط الصغيور. شتو هاد الحوايط هذا كنت صابغاه بالحمر وعطارت لي الصباغه. كنحط المحيبقات هنا، هذوك المحيبقات من بعد ما كنسقيهم كنحطهم فوق هاد الحوايط، كيجي هاد النيضر زوين. بغيت نشارك معكم هاد الفكره، قلت علاش لا كاين الناس اللي عندهم لاكور ما مستافدينش منه.
يعني كيقولوا غنسقفوا غيطلع علينا غالي، غيطلع علينا هادي. انا كفكره هاد الباش رخيص، ولكن الثوب راه فيه وفيه. هاد سميتو هذا الثوب ديال هاد الباش بحال هكا، شفتوا هذا؟ يعني كاين داك اللي رقيق، هذاك لا، هذاك يعني لا صبات الشتا وكانت مجهده يقدر يدير. وهذا راه خديته غليظ، يعني عزلت الثوب اللي هذا قد الميكا، نقولوا بميكا عزلتها وما كتصب الشتا، كطيح ديك الشتا المجهده كاع اللي كيكون فيها التبروري. ويا سلام على داك الصوت اللي كيبقى يدير تك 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 تك، كيكون عجيب بزاف بزاف. صافي هانتوما البنات، بغيت نشارك معكم هاد الفكره. اللي عنده لاكور بغى يديرها بلا ما يفكر بقى يدير تسقيف. ها كيتشدوا بهذوك الحديدات، شفتوهم البنات؟ هذوك الحديدات هذوك كيتشدوا بهم، ما كيطيح ما والو. دوك الحديدات كتجيبي معلم كيصاوبوا لك. ها انتم شفتي؟ وهذا هذا كنقدر نهبطو باش نغسل. هذا كنهبطو كندير عليه داك سميتو، هذاك اللي كيدور بحال هكا، عرفتي شنو سميتو؟ بحال كيكون عند مالي الحوانت كتهبط بحال الريدو، كتهبطيه كنغسلو وكنعاود نطلعو عاوتاني هكا. كندير ليه التيو كنغسلو من الفوق باش يبقى ديما نقي. دايره هاد الجبولات هنايا مضويه بهم، شفتوا البنات؟ ها هما الجبولات يعني دايره فيه قليسه مستافده منه، مخرجه لي كاع الحاجه اللي غديرها ونجيني في الكوزينه. الكوزينه كتبقى ليا يلا كافياني في حوايج اخرين. كنتمنى تكون الفكره عجباتكم نتمنى ديروا بحالها ولا ديروا احسن منها. المهم هذه كتكون بثمن رخيص مناسب، تقدري تفرشي هنا اللي بغيتي، ديري سديدرات، ديري فوتايات، ديري كاع في الصيف تفرشي على حصيره وديري شي مانطات، يعني مابقيتيش كتستعمليهم تفرشيهم تجلسي فيهم بحال هكا. البنات كتجي قليسه زوينه رائعه. ديروا محيبقات، شفتوا؟ نتوما نوريكم. ودايره البوطه ديال الكويزينير، ودايره البوطه ديال الدوش. دايره جوج بوطات، بوطه دايره في هذاك البلاكار تحتاني، وديك البوطه الفوقانيه ديال الدوش. يعني هاز ليا تبارك الله، يعني استفدت منه ما خليتوش بقى خاوي. وان شاء الله لا جاب الرزق الله راه نقدر ندورو بالسديدرات وندورو بهذه تولي نيت جلسه تولي بحال البيت. غير هذاك الريدو راني محيداه مصبناه، راه كيكون هابط في هاد البلاصه، في هاد البلاصه هنا هادي كيكون هابط هنا، يعني مدرق ليا هاد البلاصه. باغي حيدتو صبنتو من بعد ملي نعلقو نوريه لكم. كنتمنى تكون الفكره عجباتكم ما تبخلوش عليا بلايك. ولا عجباتكم ولا عندكم شي فكره اخرى يعني باش نشونجي شي حاجه اخرى قولوها ليا وخليوها ليا في تعليق. انا كنت قلت هاد الفيترينه ديال الماعن هادي نحيدها من هاد الحيط ونديرها في داك الاتجاه الاخر حدا ديك الدفه. هذيك الدفه ديال الكوزينه كنحيدها باش ما تبقاش مديره ونجاني في الكوزينه، حيدتها دايرها تما. وفي العيد راه كندير الحولي هنايا، كنذبح هنايا، كناكلو هنايا، كتكون زعما قوليتها فنه عجيبه غتعجبكم. يلا دوزوا معايا دابا غنقدم لكم واحد الوصفه غادا تعجبكم حتى هي، ويلا معايا. السلام البنات، انا رجعت معكم عاوتاني. الوصفه اللي قلت لكم غنقدم لكم، هاد الوصفه زوينه بزاف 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 للبرد. مادام حنايا على ابواب ديال البرد والله يدخلوا علينا بالصحيحه وبالسلامه وبالرزق يا ربي وبالهنا حنا وجميع المسلمين والمسلمات. هاد الوصفه زوينه صراحه، زوينه بزاف بزاف ومجربه، ولا ما كان شي حاجه مجربه ما كنديرهاش. هاد الوصفه زوينه اللي كيضربوا البرد واللي كيبكوا الكحبه وكيعيا بالسيروات وكيعيا هذه راها زوينه بزاف. ما نطولش عليكم. هاد الوصفه فيها هاد الشريحه هذه البنات، هاد الشريحه اللي كتكون هكا بيضه راه كتباع عند مالين الشريحه هذه اللي فيها كونيه البيض. هاد البيض هذا راه ماشي شي حاجه، هذا غير دقيق ديال الشعير باش ما تغملش ليهم. كيديروا فيها هاد الدقيق ديال الشعير. كنظن انا تكون الصوره واضحه لكم مزيان. ها هي شوفوا البنات، راها زوينه من الداخل وفنه. وهذه راها ديال الدواء، هذه مختصه للدواء ديال البرد ماشي للماكله. كتكال ماشي ما كتكالش، ولكن هي مختصه للدواء ديال البرد. انا غنوريكم كيفاش نديروا ليها. وعندنا الثومه، ها هي البنات الثومه، ها هي. وزيت العود، زيت العود يكون زيت العود حر زوين باش الوصفه تطلع زوينه. مهم هاد الثوم هاد الشريحه كنقسموها
كتشديها كتقسميها بحال هكا على جوج، وكنديروا فيها جوج دروس ديال الثومه على حسب. الا كانت شريحه كبيره كنديروا فيها جوج كبار، الا كانت بحال هذه صغيره كنديروا غير وحيده، غير ثومه وحده. وملي نكملها غنرجع معكم البنات. ها هي البنات كيفاش درت ليها. كنفتحها من الوسط وكندير فيها ثومه بحال هكا، ندير فيها ثومه. قلت لكم هذا راه غير دقيق ديال الشعير، ما ديروش هذا، ما تغسلوهاش هكا مزيان، غير تمسح وصافي. هكا تسدوا عليها بحال هكا، كل وحيده نديروا فيها وحيده. كانت الثومه كانوا رويصات صغار ديال الثومه، ديروا جوج ولا ثلاثه. انا حتى عندي دروسه كبار درت غير وحده بحال هكا بهذه الطريقه. ودابا هكا شديتها غادا نفورها في الكسكاس. غادا تفور في الكسكاس، من حسبها فارت مزيان وترخات ولات مرخيه. غادا نزيد عليها كاس ولا كاس ونص ديال زيت العود. انا كنقول لكم زيت العود يكون طبيعي حر، راه دابا الحمد لله راه موجود دابا. وملي تزيد عليه هذاك الكاس الزيت طحناه في مولينكس. انا غادا نوريكم كيفاش. ها هي البنات كيفاش درت ليها. درتها في الكسكاس، انا بلا ما درت لا برمه لا والو، درت غير كاسرونه فيها الماء ودرت هاد الكسكاس ديال الكوكوط ودرتها وتغطيها باش هذاك البخار يرجع عليها بحال هكا. تغطيها بشي طبسيل ديال الحديد ولا طبسيل هذا، ما ديريش بلاستيك، لان البلاستيك يقدر يرجع هذاك الصهد ديال البلاستيك يذوب ويرجع على هذه. وحنا بغينا نديرو حاجه مزيانه بحال هكا تغطيها. ومن بعد ملي ها هي البنات شتوها كيفاش كتجي. ها هي ترخات بزاف، ها هي والثومه ترخاو. دابا غنديرها في مولينكس، غادا نخوي فيها كاس تاع زيت العود وغادا نديرها هي ونطحنها كامله. سخونه. نطحنها كامله. حرقتني. خليوها تتفور مزيان. ندير غير بيديا، واخا حرقاتني غندير غير بيديا. شوف البنات كي ولات فيها واحد الريحه زوينه. خا الثومه راه صحيه البنات، والله حتى هاد الوصفه راه عجيبه بزاف، وراه كتليق حتى اللي عندهم القلب. صافي دابا غادا نطحنها وغنوريكم كيفاش ولات. ها هي البنات شوفوا كيفاش جات. طحنتها في مولينكس، ها هي كيفاش جات. ها هي مخيره للبرد، مخيره اللي عنده القلب حتى هي مزيانه ليه، واللي عنده القبض اللي كيجيه القبض الله ينجينا ونجيكم منه. هذاك واعر هادي راه مزيانه. اللي مريض هكا ضربوا البرد في الكحبه، ديك الكحبه الخايبه ولا كحبه عاديه اللي يلاه ذاته، يبقى ياخذ معلقه في الصباح من هذه بحال هكا، معلقه صغيره ياخذها، ومعلقه في الليل ملي يبغي ينعس. راها افيكاس، راها مجربه، وراها واعره للبرد. الله ينجينا ونجيكم منه وتعطيوها لوليداتكم. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون يعجبكم، وما تبخلوش عليا بلايك، وما تنساوش تخليوا لي التعاليق الزوينه ديالكم، واذا كانت شي ملاحظه مرحبا. وشكرا، الى اللقاء.